السلام البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، بصحة جيده. اللي غنقول لكم نوضوا ديروا الرياضه. نوضي يا اختي، شوفي العيالات، العيالات كيديروا الرياضه. شوفي، ما عرفتش كيبانوا لكم حيت ضاربه الشمس. شوف تبارك الله العيالات، نتوما جالسين، عليك بالرياضة اختي. شي لابسه sport ونتمشى اختي، كاين احسن من الرياضه. ها انتم شوف، ها العيالات الاخرين ثاني، ها مرة الجرده. كل صباح الواحد يتمشى. تبقاو جالسين في الدار، الماكلة والجلسه في الدار، لا. ما نقول لكم نوضوا نوضوا تحركوا، كاين ما احسن من الرياضه. الرياضة على الصباح l'entraînement. تبارك الله العيالات الثاني ما عاكزينش، ما شاء الله. لا تبارك الله. غندخلوا دابا نديروا حركات لداخل حيت كملنا الدورات. يلا غتبداي، يلا سيري. الله، لا غديروهم. ندخلوا دابا نديروا حركات هنايا. هانتوما هادي ديال الكرش، هادي كتحيد الكرش. تجبدي شو ها. شي بحال هكا كتحيد هادي الكرش، كتجبدك، كتثني لك الظهر وكتعاود تجبد لك الكرش بحال ما عرفتش شو. الرياضة ما كاين ما احسن منها على الصباح.